السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي انت لو معاك شوية ملفات وحابب تشفرهم بكلمة سر لأي سبب كان، بص يا سيدي النهاردة هقولك ازاي تعملها، ومش محتاج أي مجهود كبير، بس تابع معايا بعد الانترو. يلا بينا. ورجعنا تاني. أول حاجة هتعملها هي إنك هتضيف الملفات دي جوه مجلد. هتروح على نيو، ومن نيو هتروح على نيو فولدر، وبعد كده هتسمي الفولدر ده بأي اسم احنا عايزينه، فليكن مثلا ملفاتي، وهتحط الملفات اللي انت عايز تأمنها بكلمة مرور بداخل الملف ده، وبعدين هتضغط رايت كليك، وبعدين تنزل تختار اد تو ارشيف، وبعدين هتظهر لنا النافذة دي، هتختار منها set password، وبعدين في الخانة دي هتكتب الباسورد اللي انت عايزه، وهتكرر الباسورد تاني في الخانة اللي تحتيها، وهتعلم على encrypt file names، وشو باسورد ده بيظهر الباسورد اللي انت كتبته او بيخفيه على حسب زي ما انت عايز تتأكد من الباسورد بتاعك او لا، وبعدين تضغط اوكي، وبعدين اوكي تاني، وبس. ده بقى الملف بتاعك المشفر. ودلوقتي هنمسح الملفات الأصلية ونسيب الملف المشفر بس. دلوقتي هنجرب الملف المشفر ونشوف الدنيا، وهنكتب الباسورد بتاعنا ونشوف، وبعدين نضغط اوكي، وبكده تمام الباسورد صح، بالتالي الملف فتح معانا. طب لو الباسورد غلط ايه اللي هيحصل؟ هوب مش هيرضى يفتح الملف. يعني الملفات بتاعتك الحمد لله مشفرة والتشفير شغال تمام. وبس كده يا سيدي.